انا كانسان، نحي انا متثقف يا سيدي، كانسان مواطن عادي مزوالي ولد بابا الله ما يفهم شيء، احسن منك بطاقة تعريفي نمشي معاك وين تهزني. mais كانسان متثقف انا وانت كمواطن كعون امن عندك limite. اولا يلزمك عندك ما يثبت انت بوليس. Badge هنا. يا ودي الكارتة نتاعو، يوريك الكارتة نتاعو. Service، مش تقول لي، نقول لك هات دليل انت بوليس، تعمل لي توريني جهاز. حتى ال sécurité عندهم جهاز، حتى جماعة ال SNT عندهم جهاز. لا ثم حاجة، ما تورينيش جهاز. خلينا من حكايتك، ثم حاجة المسؤولين. لا سامحني، ثم حاجة هي مربوطة بالمشاكل. هما الناس اللي ما عندهمش الشيء، الناس بطالة، ما عندوش niveau جملة، خضار، يخدم المرمى، يخدم ما عندوش niveau جملة، بطال ما عندوش خدمة على الجهة المباشرة باش يلقى. يعني صندوق نتاع البطالة. بطالة. اي هذا موجود في برشا بلدان، صندوق يعاون على الاقل على نفس على التنفيذ نتاع اخر الشهر هذيك. يرحم والديك. انا شنو نقول لكم؟ حاجتين. اولا اكبر مشكلة عندنا صارت السنين اللي فاتت، العباد تتكبر على العباد. يرحم التكبر. الامام علي، تسمعوا به الامام علي بن ابي طالب قال: على ما تتكبر، رضي الله عنه، قال: على ما تتكبر يا ابن ادم وقد خرجت من موضع البول مرتين. يرحم والديك. بالواحد الغلاف بيدها تقول له يا بشر لا تمشي مرحا في الارض. ما تمشيش تما التراب باش ترجع للتراب. الامم المتحدة كاتبين من فوق قالت تكبر عليا ما تستعبدتم وقد ولدتكم امهاتكم احرارا. نحب نعرف انا علاش باش يتكبر، يجبد بطاقة التعريف ويديها الزوز بطاقة التعريف كيف كيف، من جنسية واحدة، من بلاد واحدة، من كل شيء وطابع واحد، علاش باش تتكبر عليا؟ سامحني، ولا انا نجيب لك مطلب وانت وذاك يجيب مطلب، انا وياه فرد niveau، انا وياه فرد مستوى، وفرد عمر، وفرد حاله اجتماعية. يعني normalement تاخذ مطلبي انا ومطلبه هو، وتعدينا الزوز. انا تعدينيش. انا عندي ربي هكا، وهذاك تعديه على خاطر عنده خاله طلبك ولا ابوه وصى عليه من بعيد، ولا عمه كلم عليه. شنو حاجة جملة هذيك؟ هذيك موجودة في العالم كامل، راهو هذيك ربي موجودة، هذيك موجودة. نحن هنا نقصوها ونعملوا عليها رقابه يا خويا. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. وهذيك وزيد معناها يحط كيف عباد الاخرى تخاف ربي شوي معناها، وتعرف مشاكل العباد معناها، تعرف تمشي تدور، مش ديما شاد في بلاصة واحدة كرسي ولا حاجة، ما نجمش يوصل يعرف مشاكل العباد. صحيح. العباد ماهيش مش توصلها بالصحيح اللي تحتها اللي بعده شعب ولا الى. صحيح كلامك صحيح. فما حاجة اخرى مش سؤال، تو باش نتعداو نقطة اهم. الكرسي يبدل العباد راه. الكرسي لا لا انا تو نحكي على الرئيس. تمشي للادارة، شنو قولكم في قراره؟ شنو قولكم في قراره؟ اي تمشي للادارة باش تقابل معتمد ولا تقابل رئيس بلديه ولا اي مدير، تقابل الشاوش، تقابل الشاوش بالرشوة وما تقابل حتى واحد. الشاوش والله هو الشاوش، تي حتى العمدة تبدا تجري وراه. العمدة تي حتى العمدة على الموتور، على الموتور يبدا تجري وراه. معروف هذاك. العمدة يقول لك اعطيني شهادة، يقول اعطيني شهادة بطاله اللي توا ردوها في الورقة مطبوعة في CNN. قبل تمشي له اعطيني شهادة بطاله يقول لك 5000. البوليس شنو اسمه بالعربية الفصحى؟ شرطي. عون امن. هاي هاي يعني عون امن، ركز على امن. مش عون فجعه. لا وركز على عون زاد. يعني فجعه. هو لا توا البوليس اللي كان انت موجود باش تحميني، باش تخليني ندور متماع، مش اني نبدا شنو نقول خايف منك، مش ني خايف منك. من الظلم. كان نسوق في كرهبه نخاف لا توقفني باش تدبر انت حق فطورك على ظهري انا ودخانك على ظهري انا، ولي انا معناتها نقرا حساب نفقتي انا وفلوس مرتي ولداري وفلوس للشارع في الميزانية ولا؟ لازم نقرا حساب البوليس. راك تعرف ديال البوليس كارت tunisienne. نبدا قاعد في قهوة تدخل ترفلها، قال سماهم على وجوهي، رفل اللي بيه اللازمة، باش تجي ناس نظاف قاعدة، تجي تلمها على عايل لابس، تضرب وتسب وتكش وتعمل، وبعد شو تقول لي؟ بعد ما تهددني تضربني وتعمل لي تحب نبراو. يشدني برجولي. والضرب اللي ضربتهولي ونمشي. سماح سماح بيني وبينك. براك سلكتها انا مع انا ما لفقناش. عطيناك شيء وما عديناكش. قل له حسبي الله ونعم الوكيل. اخويا ما انا لو كان جات عندي قدره، مش عندي اذاعة وحدي. اي يدوروا. انا كان عندي قدره وعندي يعني اذاعة وحدي، ولا عندي اتصال مباشر بالرئيس، قل له حاجة واحدة، خذ لنا حقنا، ماكلين حقوقنا نحن. باهي واضح. هذه اول حاجة. ثاني حاجة، مرتك نسيتها انت؟ مرتي هذيك مش نسيتها، كنت مزروب باش تمشي تكلمها. انا كي نتهنى، انا مرتي تتهنى معاها. صحيح. خاطر مرتي مربوطة بيا انا. صحيح، ربي يخليك معاك. ربي يفضلك. وانا مانيش نجري على روحي، والله انا كانسان كراجل نجري على بنت ناس ورايا. راجل. انا الحمد لله، انا ربي ديما نحمد ربي على ما يعطيني. الحمد لله، الحمد لله. اما عندي بنت ناس وصلت هزيتها باش نهزها من دار، ايجا يا طفله دارهم صحيح، حطوها عند راجل يتحمل مسؤوليته في كل شيء. انا كي خذيت بنت ناس تتحمل مسؤوليتي فيها، فاش تتحمل مسؤوليتي فيها في وضع هكا. تو كي قال نقص في القضية ودرا شنيا، الله يرحم والدين والديك. ان شاء الله تصير. اي قال باش تولي امور ديمقراطية وتاخذ حقك، الله يرحم والدين والديك. مين نزيد نقول له مش تاخذ لي حقي، يعني تعطيني حقي. فما فرق بين انك تعطيني وانك تاخذ لي. خويا اعطيني حقي mais en même temps خذ لي حقي، ما كرهني قبل وهدني وذني وعيط عليا ودزني. وهو خطاب، والله احسن خطاب سمعته 23 سنة كاملة، احسن خطاب فرد لي على قلب بريمو، رتحنا من المشاكل. اي يريث شوية. صحيح. الناس الكل، انا زاد ما يساعدنيش، زاد نطلب في الدار، الو لاباس، الو رد بالك، سكروا الباب، نطلب مرتي، الو سكري الباب، تتخبي، ما تدخلش، ما تطلش عليه. نحن مشهورين بلد الامان والامن، نجي نولي مع بلد الامان الامان الامن الاستقلال. نحب نرتاح، فاش نرتاح؟ نحب نحط راسي على المخدة سيدي، مستعد نستنى، مستعد نستنى باش يعيطوا بخدمة ولا مستعد نستنى. اما ثم فرق بين واحد مستعد يستنى وفما حاجة سامحني مش عارف انه باش يستقبل ولا لا، وبين واحد عارف روحه باش يستقبل حقه باش ياخذ. يصبر بركة، نصبر والله نصبر حتى 100 سنة حقي باش نوصل. ربي يعطيك طول العمر. اما اني ما نعرفش انه ذاك قطع لي dossier وطيشولي ونبدا انا مطمئن نقول لا باش نخدم ولا باش نعمل حاجة، نجي نقول من بعد ما نلقى حتى شيء، راني automatiquement باش نفرقت ونطيقر، ونتمنى اني نتحط في قبر قبل ما اني نتهان ولا نذل. كما قالوا كنزيريه في الاغنية، زولي وفحل نموت وما نحملش. يرحم والديك. هيا خويا باقيكم على خير.